شيرين تعي، انت عم تكذب خديجة. شو هذا شيرين؟ بالرغم من كل اللي عملته مستعدة تعملي أي شيء حتى تطلعي أختك وولادها من هون، مو هيك؟ ومع إنه بتعرف إنك كذابة. خلص حسك كذب بقى. هلا قولي لي شو الموضوع؟ أنا لازم شوفها. بدك يعني أترك البيت وروح؟ كيف أم فيها تكون هالقد ظالمة؟ تذكري إنه بدك تزتي بنتك وهي بين الحياة والموت. امرأة مستحيل سامحك طول عمري. يومياً 6:45 المساء على MTV.